السلام عليكم. شركة تاع إيريس، شركة تاع إيريس الجزائر. اليوم راني جايب حجرة. تعرف هذاك المثل تاع بحجرة نطيحو زوج زواوش. الحجرة الأولانية راني جاي ندير لك publicité، نجي ندير لك إشهار gratuit. ça fait plaisir كي نشوف هكذا شركة في بلادي تصدر، على الراس والعين نفرح، تحياتنا ليكم. والحجرة ال deuxième نحطك في أمر الواقع. تبع معايا خويا العزيز وشوف معايا مواطن واسمع بودنك دوك نكمل نحكي لك. Messieurs, dames, écoutez bien, vous me connaissez. Ici, on est à Saint-Soupplé, dans le 77 en France. Cette ville-là va être la ville la plus connue de France. Vous savez pourquoi? Parce que ici, messieurs, dames, regardez bien et ouvrez bien vos yeux. Qu'est-ce que vous voyez? Le premier importateur de pneus Made in Algérie 100% certifié aux normes européennes et en plus dans le cahier des charges, ils sont dans les premiers. Écoutez bien, monsieur Alam, ils ne rigolent pas. Iris est connu en Algérie. C'est le producteur de pneus, machines à laver, ainsi de suite. En plus, ils sont aux États-Unis et vous connaissez les États-Unis, comment ils sont drastiques dans les normes de sécurité. Alors écoutez, ici, c'est الله يبارك إيريس. 100% parce que راك تصدر les pneus هنايا في فرنسا وراك تصدرهم حتى للامريكان. وبعثت انا البارح، لو البارح بعثت واحد صاحبي او commanda ربعه les pneus ايريس. Le prix تاعهم raisonnable ما شاء الله، la qualité تاعهم الله يبارك، ما عندنا ما نقولوا فيها. ما تقدرش en tous les cas تدخل les pneus ما يكونوش ملاح، ما يقبلوهم لكش هنا les contrôles هنا في فرنسا ولا في الامريكان. Les contrôles والسلعه اللي تدخل ما ياكلوش الرشوه، هادوك يخموا على المواطنين ديالهم ياك. تسمى هاد ال pneu هدايا la matière ديالو شابه، même le prix تاعو هايل. وهنا في فرنسا السيد عباك واش قال؟ قال كاين plus que 6000 pneus وخلي لي راهو جاي. هذه الكوطه الاولانيه لحقت، مازالت الكوطا وخلي لي يروح للامريكان. تحياتنا لكم وربي يعاونكم خاوتنا لكم في فرنسا. ماذا بكم سيو ال matériel، سيو soit سيو les pneus تاع بلادكم ومشوا la marchandise تاع بلادكم avec plaisir، تحياتنا. ولكن مسيو ايريس الجزائر، دوك انت يرحم بابك، فرنسا غرقتها ب les pneus، الامريكان غرقتها ب les pneus، والجزائر و la qualité تاع ال pneu تاعك اللي يدور هنا في فرنسا واللي يدور في الجزائر ماشي كيف كيف. وال prix ما نهضرش، le prix هنا في فرنسا raisonnable. كيفاش pneu قاطع البحر و la qualité تاعو شابه على ال pneu اللي في الجزائر، تصيبو هنايا في فرنسا رخيص على واش راهو يدير في الجزائر. وفي الجزائر المواطن يخرج يحوس على ال pneu ما يصيبوش. دوك فهمني لي فهم حاجه. انا قلت لك دوك انا ça fait plaisir نفرح لك خويا العزيز كي راك تصدر، ولكن انا كي نصدر كي نكتافي المواطن تاعي في بلادي مكتافي موش يحوس على ال pneu، نخرج لبرا ونخرج ب prix raisonnable و la qualité اللي نخدم بها تروح لاوروبا نخدم بها الدور تاني في بلادي. ودوك انت يرحم باباك تبعت لي على برا ب prix raisonnable وحاجه شابه la qualité هايله، وفي الجزائر تعطي le pneu يطيح به في حفره، يروح هذاك ال pneu يتفيسوره وال prix تاعو غالي على هاد ال prix. دوك شويه تاني الواحد دوك ماشي حتى نخرجوا نبداو، ما تخلينيش حتى نخرج نبدا ننتقد فيك، راك فاهمني مسيو ايريس؟ انا قلت لك انا ندير لك اشهار، راني نشهر بيك دوك هكذا. تحياتنا وربي يعاونك، ولكن قوم مواطنك خويا، قوم الشي اللي في بلادك ومن بعد خرج لبرا. او دوك انت ال marché ديالك يعاني في البنوات وعلى برا ال marché مع البنوات بزياده. تخلوناش نهضروا من بعد يبداو كدا ويسجلوا فينا. خلونا نهضروا معاكم قيس قيس، ان شاء الله ال message يلحق و régler هذا المشكل، parce que الا ما تريقلاش انا نعاود نهضر عليه بطريقه واحده اخرى. السلام عليكم.